دزيت كتاب، ارسلت كتاب لمدير البلدية، وعندنا اجتماع مع شط العرب حول تحويلهن على القانون 80 ونوبه يعني توزيعهن. اي لا، متابعه لحد الان. امس يعني اتصلت، تواصلت ويا استاذ علي حبيب مدير بلديه شط العرب.